تجرب هاي الكباب. هاي الكباب كله كباب مو كباب. بس هذا مالت اللي خالص. وهاي الكباب من شوكت انت كبابچي بكلار؟ اني بالشهر التاسع من 89. ما شاء الله. أي، بس شوية قطعنا من كباب يعني لغير الشغل. بعدين رجعنا. يعني انت اقدم واحد بكلار بكباب مشويات. تقريبا اكو طبعا اني من هاي التاريخ اني كبابشي. كبابشي حجي، اني مجرب الكباب تقريبا، يعني باقي كم محافظة بالعراق ما مجرب. شنو رايك بكباب اربيل؟ كباب اربيل من بغداد؟ لو كباب اربيل من لا، من اربيل. والله ناس ما يحبه. ما يحبه. لا والله ناس ما يحبه. اني اسمع من عرب من كردي يقول من زاخو. للبصره ماكو مثل كباب مالكم. هنا سعر الشيش ب 4000 دينار، بس ما شاء الله الشيش 5000 دينار. بس الشيش double. يعني مو شيش عادي يكون قليل. ناس بعد اكثر من شيشة ناس ياكل. يوميا شنو الانواع اللي موجود يمك؟ إيه؟ المشاوي. يوميا من وراء العصر حتى الساعة 12 بالليل. المشاوي شنو عندك يوميا؟ عندنا تكه، وعندنا بيض غنم. بيض غنم. عندنا معلاق، هاي معلاق هم مالتي. عندنا شلاوي، هاي شلاوي. عندنا قلب. قلب. قلب، هاي قلب منها. وعندنا شو اسمه عضو، هاي ضلوع. ضلوع، هاي ضلوع عندنا. وعندنا اجنحة مال شو اسمه دجاج. وعندنا كباب مال الدجاج، عندنا صدر شو اسمه صدر وفخه مال الدجاج. يعني مختصر المفيد كل الانواع موجودة يمك. كل الانواع موجودة. الساعة بالثلاثة احنا موجودنا، 3 من 3:30 لحد 12 بالليل. يعني اللي ورا ال 11 يجي ما باقي كباب. والله اكو مرات يبقى. اكو يوم لحد الساعة 1 اجي معامل، اجي شو اسمه. اهم شيء حجي خبز حار موجود ويا الكباب. خبز حار موجود ويا كباب تلي. تجرب هاي الكباب. هاي الكباب كله كباب مو كباب. بس هذا مالت اللي خالص. حجي عاشت ايدك والله يطول بعمرك. بالعافية ان شاء الله. يلا. وباوان بيوان. يعني هاي الكباب. شيء ثاني. يلا على رغبك بكار. يلا كار. احلى شيء هنا هذا المكان كله شعبي. يعني ما شاء الله ازدحامه هنا مو طبيعي. من الساعة 3 موجود لحد ال 11. يعني إذا شوية متأخر تجي ما راح تحصل كباب. وهاي الكباب. أنا اسمي أستاذ ميرزا على طريق كلار جلولة، ومن عصير يفتح حتى 12 بالليل مستمرة ونشتغل وبالخدمة.